بيبال أكاونت خميجرنا نخفت لنا أبي أتينا خنورد لنا بالخفتنا يخت هيتاي كن أتولى لنا فيسبوكنا مقبل أوينا ببيبال يزرح تبيلنا جين بيبال أكاونت تاي مخان خاوي كم نورد أين فلتن اللي واي بكخي تقدسكي ملسلنا أرئينا نزول خمني مالتيو سلام تخاتلتني عليك يا بخمي كأنكم اللي برخاتي أنا سلامية زاوير ماسكة نسخون سلام قتلو لي ناي كل جيزة تمنيتا إيو مالتي تمالو كام سخمني رأيك إن خمز اللي مديو أوكي برخاتي بيبال أكاونت مالت ناي كله مالتيو ناي فيسبوككم أكاونت اندحر جنزب كفيلكم كوين فيسبوككم وديان لا بيبال تحلفو ببيبال غير لا بانكم يزعتي تدلخم ناي تيك توك تدلخم ناي تيليجرام انستغرام ناي سدلخم اب مالتي بيبال اكاونت ازيو تخل جنزب زأتلو بغيرو لا بانك خلحو كالو مالتيو نا بيبال اكاونت جنزب نا بانك خامي غيرو خمزة ناي وعلى من قدلو مجمرا ختكفتنا هلا تاي كتكفت لك ناي وعلى من قدلو إن حز زمزني نجار مالتيو خمي جرنا نخفت لنا نزولكم يا خريقكم مزيا تسع ما جرش بس ما نخد كذاتني بخوري الدب كم جمرة خريقكم يا غسيلة ما جمرة كرومناتي نازيا مالتيو بدحريو زوزي أنيا مزحفت PayPal كوم اي إلا نزحف مالتي بزحو مزقنا عيناتكم حدش أنا كون ينيو أقاطعمكم كور عدل تغيركم من أخون خولنبر أي حلفني زغل بيبال كوم اي نميل مالتي تريوال لكم بيبال كوم إلى زحفة بيبال كوم اي تطنققو خمزي أمال بزحو سلازم أصفكم بيبال كوم لكم اي إمريت عرب أوكي اي خمزي أجيركم مالتي خمزي أتريوال لكم خمزي أجيركم اي مالت إمريت عرب مالتيو بدحريو خمزي لكم أسألكم يا أوزي أنا مالتيو أغريبا خريقكم يا أوكي من تاين عقم إذا أغريبا خريقكم يا بمغزال سخاتكم تقوروا زلكم زاوزيني مالتي زنوزنيا سلسة سرزو يقوم جوالكم وداون لابتوب قيروا خمزاناتي زي ديسكتوب تبل رايت قوروا مالتيو وداون مالتي من تاي كل نجاركم أسألكم إشي بدحريو مالتيو أزازي أنيا بيبال تول سماويتين أنا وقع أنا غريبة خريقكم مكورية إن كرام سلازخنا وداهم ندحرنا هاتي زيك أروخوين ناتي فيديو أريكم كتري وقينا قداسيو بدحريو خمزي لخمات أنا أي سينج أبتل أزي أنواع بمغزال أوزي كل تمارات صخرنا أيو تاي نقبر أزازي أنيا بيزنس تيل نعان وقع نزي مالتيو كابزي أزي أخم تمرت بيزنس تيل بدحريو زي أنيا كيت ستارت لناناتو نيشتين الصبية أوزي لازم كسعبو على الزيرو لما تسنع عقلخ نقبر لنا منهم كي تنخو أوكي مغنيات الأكالي أخي يوصلكم لازم عقل غيركم كتصبي ولكم مالتيو بفلي أكورم تأتيخا مالتيو عقل غيرك أخا كتصبي تخل أوكي قد أمنا شوخة زقن كيهن أنا تملي سيئن يخو مغنياتنا متى يتزقن مخان جيت ستاردنو لما شوخة زقن كيهن يخريو أيو حزمات إلي نورمال بدحري أوزي مالتيو شنكم يخلكم نورمال شنكم يخمتوا نورمال مالتيو بدحري أوزي ليستنا مليفل أوزي كأش مطبخ مخمتوا أنا كون ينيو أي حلفكم من زقان مالتيو جين لأخذكم لمرئية ليستنا مالتي شو مطبخ مخمتوا بدحري أوزي سلك قصري ولا مالتيو
سلك قصري نايت زلخم وعديكم تأتولو ناي كالي عد مالت كلكم هم أمنت رأيو وزنيو مالتيو كم تجيركم وعيلكم سعد عرب تليكم ناي سعد تأتيلو مالتيو أنا هدي قد خفيتيو رأيو ناتي سلستخفت مالتيو وزنيو رايتي ونناتكم جن كم تجيركم قالشكم سعد عرب اللي بالقالشكم ولا لكم وعد تأتيلو تقوليكم أو إثيوبيا أي سرحن مالتيو هم تجيركم قالشكم جن إيس سعد عرب اللي بلو زيك ترخويكم وداون تأتيو مالتيو وداون تأتيلو مالتيو أبزني أوبن نمبر ولا مالتي وداونا تزلهم وعدة تأتيله بدحريو أبزني إيميل أدرس ولا إيميلكم تأتيله إيميلكم مالتي بدحريو باسورد ولا مالتي أوزي تيتقور لكم باسورد اللي مالتيو فيدلات قطرتات فيدلات دمو بعوي بنشتي كابيتال لتر سمول لتر قطرتات مالتي خريقكم يتزقمي ولي ما جمري حز أنا ريو إيميلي سلنا خالي إزلنا أنا أي سرحي ولنا مالتي إيميلكم دحركم زيلكم خالي تغيروا وإخم حدش باسورد اللي لينا حز زلنا أو زي مالتيو حزو زي تايت قورو ماسيلكم A B لازم باسورد تكون جن حي اللي بلا سوي يفلت أخوان اللغة هذا قام أمنت أنا A بعوي B يخون يكرتا A بعوي B بنشتي C بعوي D بنشتي كاو غزري عسر تخلته كاو هذا زيني أمثال الملكت وي وي كأنا دورا الملكت همزية ريوا لهم هم جيركم يخم تصحفوا أوكي كابيتال لتر سمول لتر قصر جيركم عند حر خمس جيركم تصحفكم ودياون مالتي خمزيلو قصال يزوكم كل مالتي ريوا لهم انتر اتليست نمبر اون سيمبل سوك اسيولا مالتي اوكي خمس جيركم تصحفوا أنا سلازلني أي حلفني ولا تمكركم مالت بفتسم زي حلفني مكري بزح جيزان خريقكم بدحريو أوزي أنيا نزوزني علي تقوروا كاو أجري إند كارنت أكاونت اللي نعتوعوا أنا سلازي مال أخوي زي حلفني ترى لهم ماشي دحريو أبزا confirm your password تبزلخا عندنا خلاص جزء دقمات يا password ناتكم مالتي هجي كلتين هذا خنا لون زي قداميتن كلايتن كتدقاقي يبولكم كم زي رايت قطلات هيباتكم كلتين تخكلالوا مالتي تدا زي قيا هيباتكم جن أبقلا تقاقي خمالهم مالتي تخكل غيركم سملاهم دحريو next بلوا اوكي هجي كم زغ تمسألكم يا دحري مالتي رايوا add your address بلالو أدراشهم تخكل غيركم أبز حجي كله يتملؤوا علىكم مالتي أبز قدامي كانتري زبزلو جرماني لوناتي ناتكم كا أبز آتيهم زدلهم مهاجر تمرز تخوليهم لا يتزدلهم مهاجر مالتيو ناتي جرماني لو بجرماني كقد فيا دحري أبز street name and house number زبزلو خا سنايتك زدلهم مقودنان قصري جزاهم من أبزي تصحفوا تخكل غيركم مالتي صحفي أنا كمزي كمسألكم الله مالتي نايتزلهم موبتا ختمة مستكتمون سمون تمسيكم صبوت زي كينو أبزي كمزي مصحفكم أبزن دحر أبزي ليست أبز تحت زولون دحر زي مسألتكم نايتا ختماناتكم أبزي توساخي كتصحفوا تقوليهم قرب مجمر مالتي تصحفوا ناتي حجي زازلهوا كايس لاوترنيا كمزي مصحفكم مسألة يعني مسألة نسأنيها حجيجن أبز مسألة كايس لاوترني لا مسألة لي على أبزي أباشو كليك جبر بعلا شو تعري على مالتي أسترازة كلها تستريت ناتي مسألة لي على additional information دلوقتي تدليهم تصحفوا تقوليهم تزيد لهم تقدفوا أدلاي كلن شو عزي post code سيتز بزر حاجة أوتوماتيكالي بعلا مليات له كابز قدامي مالتيو أنت زي ملاتو خا أبز post code بزرله نايتي زرلهم وهذا كتما تصحفوا سيتي أبز سيتي بزر لها نايت زرلهم كتما سم تصحفوا مالتيو دحريو date of birth بلالو زيك ملوا لكم day مالتي day months year بلالو قدامي تي معالتي مالتيو علت
ወርሒ ዓመተ ምህረት ማለት እዩ ሶ ትመልወሱ ከምዚ ምስ መልኣኹሞ ድሕሪ እዚኣ ኣብዛ ቀዳሚት ዘላ I want to get offers ብዘላ እዚ ተደሊኹም ማለት እዩ ተወሳኺ ሓበሬታ ኢንፎርሜሽን ብኢሜይልኩም ይሰድልኩም ከሉ ማለት እዚ ተደሊኹም ቲክ ትገብሩዋ ትኽእሉ እዮም ተደሊኹም ካ ተጥፍዋ እዚኣ ታሕተወይቲ ግን ናይ ግድን ቲክ ትገብሩ ኣለኩም እዚኣ ቲክ ይገበርኩማ ኣይተሕልፈኩም ያ you confirm that you have read consent and agree to PayPal's user agreement and ዝብላሎ እዚ ተሰማሚዕካ ከም ዘለኻ ማለት እዩ እዚኣ ታሕተወይቲ ክሊክ ትገብሩዋ እዛ ቀዳመይቲ ቦክስ ግን ከም ምርጫኹም ተደሊኹም ቲክ ትገብሩዋ ተደሊኹም ትገድፍዋ ትኽእሉ እዮም ድሕሪኡ agree and create account ኢኹም ትብልዋ ኣብዛ ታሕቲ ማለት እዩ agree and create account ትብልዋ ሕጂ ከምዚ ክመፀልኩም እዩ you are in what's next እንታይ እዩ ሕጂ ተሪፍኩም ደሎ shop with PayPal ዝብል ኣሎ get started send money ገንዘብ ክትሰድድ ትኽእል ኢኻ ብለግን ኣሎ try it now ብላ ኣሎ እዚ ፀገም የብሉን ካልእ ግዜ ክትገብሮ ትኽእሉ ኢኹም ድሕሪኡ ኦኬ ሕጂ እታትንላ ናብቲ ራይዎ ናብቲ ናተይ PayPal ኣካውንት እትየ ኣለኹ ወዲየ ኣለኹ ማለት እዩ መፂለይ ኣሎ ድሕሪኡ እዚኣ ወዲኡኹም ማለት ኣይኮንኩም ድሕሪኡ ግን ታ ኢሜይል ናትኩም ኮንፊርም ክትገብርዋ ክትክእሉ ኣለኩም ኣብዛ ኖቲፊኬሽን ተኣትዉ ኣብዚኣ ኮንፊርም ኢሜይል ኣድረስ ትብላ ኣላ ኣብዚኣ ኣትዩኹም ሽዑ ኣብዚ ኖቲፊኬሽን ማለት እዩ ኮንፊርም ኢሜይል ኣድረስ ብዘላ ክሊክ ምስ ገበርኩም ናብቲ ኢሜይል ናትኩም ክትወስደኩም እያ ኮንፊርም ክትገብርዎ ኣለኩም ኮንፊርም ከይገበርኩሞ እቲ PayPal ናትኩም ገና ኣይወዳእኹምን ዘለኹም ማለት እዩ ኣብዛ ኮንፊርም ኢሜይል ኣድረስ ብዘላ ተኣትዉ ናብቲ ኢሜይልኩም ትወስደኩም እያ ድሕሪኡ confirm your email we will send you an email to ናብዚ ማለት እዩ ኢሜይል ድሕሪኡ ኮንፊርም ክትገብርዎ ማለት እዩ send email ትብልዋ እጂ ሰይዶም ላይ ያለው ኣቲ ኣብቲ ናተይ ኢሜይል ክሪያ ድሕሪኡ ኣብቲ ኢሜይል ናትኩም ኣቲኹም ኢሜይል ሰይዶምልኩም ኣለዉ PayPal ኣብ ኣቲኹም ሽዑ confirm your email address ዝብል ኢሜይል ክመፀኩም እዩ ኣብኡ ኣቲኹም ክሊክ ዚስ ሊንክ ዝብል ኣሎ ኣብቲ ናትኩም ኢሜይል ታሕት ምስ ወረድኩም ኣብታ ሊንክ ኣብኣ ክሊክ ምስ ገበርኩም ክሊክ ትገብሩ ድሕሪኡ ሎጊን ትገብሩ ማለት እዩ ኣብ PayPal ናትኩም በታ ሊንክ ምስ ከፈትኩም እታ ሊንክ በታ ኢሜይል ዝሰደድልኩም ናብ PayPal ናብቲ PayPal ዝብል ክትወስደኩም እያ ሎጊን ትገብሩ ተኣትዉ ማለት እዩ ሎጊን ክገብር ሕጂ ኣነ ያ ድሕሪኡ ኮድ ክሰድልዮም እንደገና ኣብ ቴሌፎነይ ኔክስት ብላ ማለት እዩ በዚ ቴሌፎን እዚ ቁፅሪ እዚ ክሰደልካ ናብ ኮድ ብልን ኣለዉ ኔክስት ክብላ ኮድ ሰይዶም ላይ ኣለዉ እንደገና ንኻ ከኣትወይ ማለት እዩ ናብቲ PayPal ናተይ ኣትየ ኣለኹ እታ ኢሜይል ናተይ ሕጂ ኮንፊርም ገይረ ኣለኹ ማለት እዩ ሕጂ ኣታይ ገበርኮ ኣለኹ እታ ናተይ ባንኪ ታናትኩም ባንኪ ሂጂ ኣድ ክትገብሩ አንተ ደሊሁም ኩሉ ግዜ ኣብኹም ተኣትዉ ኣብዚ ዋሌት ዝብል ዘሎ ኣብዚ ክሊክ ተገይርኩም ሊንክ ኤ ኒው ካርድ ኦር ባንክ ዝብል ኣሎ ኣብዚ ኣቲኹም ኣድ ክትገብሩዋ ትኽእሉ እዮም ሕጂ ራይዎ ኣብዚ ባላንስ PayPal ባላንስ ዝብል 00 ዋላ ሓንቲ የብለይን ሕጂ ኣነ ኣብዚ ዝርከብ ሕጂ እንድሕር ባላንስ ገንዘብ ናብ PayPal ናትካ መፂካ ኣብዚ ዝኣቱ ወይ ድማ ንስኻ ባዕልኻ ተመሊእኻዮ ካብ ናትካ ባንኪ ማለት